أزول خير نربح في اللوان وقذي يدي تبان ذاك ذي ثمورت نغفر تمورت أو نديني يا سيما نون. les abonnés جديد ديالنا سواطس على chaîne ونديني غ ثاني تمقرات ثاني سواطس وسدا أنا قارص تقبايل اف les commentaires نون. والله العظيم اي فرحنا تسطس او نديني غاطاكم الصحة ان شاء الله يا ربي تستفهم سوى الخير دي الدنيا نون. او نديني غادي نسمح ليا في la voix ينو chaque vidéo تودي la voix ينو ما خما المونتاج تاع مديد هاكم ما تخمع الصباح ماشي كيف كيف صافي ما تكرا غا كيني شغيا غا كل خطره مشي هذا ونتفاهما. جربت كان الصباح تبدي la voix ينو تبغي تزورات الصباح ودينا سمح فيا كان وتكمل la vidéo اما تقراوي تتوما j'aime كل commentaire شوف يدي ساين la vidéo. احلى سلام احلى تحية لاحلى احباء نقول لكم مرحبا. les abonnés الجدد اللي انضموا للقناة نقول لكم مرحبا، اللي ينضموا من بعد نقول لكم اهلا وسهلا. ان شاء الله يا ربي تلقاو حوايج شابين وتلقاو الفيديوهات تاعي ممتعة وتستفادوا منها كثير. اما كتوايي ما تسادي ديفينين بليك يوانو زمور ما راح غافري ذاكي صافي ما تروح الصباح à pied صافي كما ازمور. اما كتوايي ذاكي روح اكو ديانيس ايضالين نسفت ويغريارا toujours يتدو يدي يتحمي يخيا يتحمي ذياب يتحمي ذي زي هذا وانتيني puisque ديوانو زمور كي ما يغرينا لا تساوي خثني دو هدرا يسنو تبروفيتي l'occasion هدرا غاطاس يدسني وكني ويتيا la distance كاري ذوراويو هكا كتزرا غاشو تخميمان واش الا نديمو خمسن وزرا صافي فغي غادا ونديني ما ثناوي غالخيا donc جبدا خثني دغوري. اخيرا يا ديافن سواكاي اخيرا ديافن سيزرا ديافن ويا برونشينا الانترنت برونشينا les portables برونشينا تاس الحوايج دي نويفان les switch les play donc نكيني البيتينو اثنا ويا غزداتي غا يدسن ذيافن سوين الا ندي القاعة ويا خاطرين ونديني ما طفنا كني les portables تروحو ندير monde وايضا صد السوايا دوك تترانا رواي ميا كاكيا شغل خاص تادزنا تهضر نسنطقها ثنيت السدرع. حبيباتي هنايا شديت الطريق مع وليدي يانيس موسم لقط الزيتون صافي بدا donc رحت معاه ما قراش نهار السبت ديتو معايا للحوش باش هكذا نبعدو شوية على الاجهزة تاع الانترنت والهاتف وكلش ال portable la télé même la télé ما نحبش يتفرجوه بزاف، نحب يشدو كتاب يقرا ولا يلعبوا بالتراب خير يتوسخوا بعد يجيو للدار يدوشوا ولا يجبدهم هذاك العالم تاع المواقع voilà موقع مواقع voilà. donc انا نحب نديهم معايا للحوش malgré يقلقوني malgré يتخاصموا ما بيناتهم mais بصح هذيك هي الدنيا هذيك هي الحياة الصحيحة خاطرش الانترنت فسدتهم كامل. بصح قاني يدو نسالا غايا كي فغي غدا غدا كي من كيني تيفيتي زادا ونديني غتو غادا لا رفير صلحو يغاسنا طاس مشى هذا ونديني les chances peut-être دي شو غايا كاع وفغي غير نكسبان داك وخا يغا parce que دي خسارة دي خسارة غير مخنسن دي خسارة غير تعرف كانسن دي خسارة غير كلش. اخيرا يا ديني تحرص انا خاصنا surtout شو غايا les play شو غايا كي ونمانا ويا ويا ومن بعد ندمع ندمع غادي تعرف كانسن وذا ندمع وتروح يقرا ينسن parce que شو غايا كيجبدن جبذن surtout les jeux كي تسنويفانوك ديال الانترنت جبذن وصروحو اراش راه صافي نكيني تيفيتيغ au maximum يشوغاياكي خاص قارند بليك وكيسا وكيسا قاغسن ويث l'avenir نون ويث المخ نون ويث شاث شعر من المخ نون سواين إسعان الفايدة voilà ما ضيما غين في يد أث ضيمض. اثاني هي مفرد على الخيانة غذاكي يعني سيحس يا اخي parce que قد غادي يركي زمور متن او ميم حفظ اسقى بلي كي قال تركي زمور متن اخطار ذي الذنوب صافي غادي الزهرة كي ما يحق فيدا دي ميكسية وينين الذنوب donc غادي ترفض الضاري في المضارة voilà c'est des choses اسم صحفظ غير وراوي وان شاء الله يا ربي. مكاو نديني les vidéos ينو كل وايس المعنى ودهدر غير n'importe quoi. هضرت كل الحاجة ذوك مكانيس كل حاجة سلمانه ينس. ان شاء الله يا ربي يتفهم مكان وديني أصدق ضراوي. حبيباتي هنايا وصلت للحوش، شوفوا الزيتون هذا المكان لقطو هذه ثالث مرة. عندنا برك هذه الشجرة اللي عندها الزيتون، صافي كل مرة نجي نلقطها ما بيت راجلي ينحيه كامل ونجمعوه. صافي ذاكي ثاني غيدار كيوفيغ في دوسو تيرمو ياديك نشطح باضو هكذوك فور. صافي بيسك ذا فريد صوباغ دي وكنا ثيقظا سيماغا ادي سواركازي وتيدي زويا بيسك انت ذا خدام يستوفارا دونك روح عادي وحدي وكني اتيقظا. صافي ذاكي ثان كوماستاغ اثيقظا غني بسم الله نهار امزوارو نصح نلقب ازمو. صافي ذاكي كمية أو كذي يقدر تزمور ذاكي سينا وميم طبض دار الخيا اذ بروفيتي غادي ويا كاش عندك ساعة غاش خدمة ذي خيا. حبيباتي هذا العام ما كاش الزيتون دونك رانا سمحوا لي رانا نلقطو الشي اللي كاين donc نجمعو malgré شوية بصح ان شاء الله تكون فيه البركة وينحي الزيت قيس ما استخدموه هذا العام. voilà هنايا يانيس bien sûr ذراعي الايمن راه يعاون فيا شوية لعب شوية ضحك شوية كسرة. donc كملوا معايا الفيديو ما تنساونيش بال j'aime. إلى فيهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت رب هذا البيت الذي رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. ما وذا rapidement زرا ما تحفظت اكيد تتعاون غاثك التا خطرت في النوم شو c'est pour ça تبانيكي واحد كنعاود زد كان الزرق ما تحفظت rapide روح. إلى في قريش إلى فيهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع والذي ويش والذي وآمنهم من خوف وآمنهم من خوف. صح. صدق الله العظيم. اسميس الصورة يا اسميس قيس فضية زرير. إيه حتفهم يا مطكرة حاجة دير لي مات اش حيدي قضا ياو. ما هنا سدايض خشيا وين ترزض فوالا يقعد سدايض الزرات يقعد سدايض فريون راه انا ماشي ديال كوزموني ما سدايض فريون فريون ذا يكون رابيد دونك هذي سخسرو كزمور فهم شي ما خاصك تغرض سكويا شي خيا خاصك تروح لها انيساتي وزين كينيا. لا لا شغل سي سير سي زيك ما كنا مشتاقة كاين اي ما نروكا صافا سي حفيمه ثورة فغي غاي صعب يحي فخاطر الزري غاشي الناس ما كنقرا ما كنقرا فهمه بلي كيقرا الصرب يحي في لي باروينك هاني الصرب يحي فه ما يدينا راح يثاونا راسيني خاطا هي غادي كانا كان استغالا مي هلا عاوني شط سيضات لا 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 سيضات صحيت شتيني وين واش هكدا ها ها شايدة بقى كاين غياين شايدة اش كاس قال مضد زاغ شاكدا ها يا زيد يحون ستيريسيتي يولي حيت تفضل كيفاين تفتغ الدنيا كيف نسهان بزاف خرد كانت بشكل ها خرد يزغون تبشكل هيا يزغون صح ندير صح بقيت بكيت ماشي بلاستيك. تحس على لي بيل كسس لي بيل يا ناس كسس لي بيل دي برونشيتي بزاف يتو اتركي لازم ارواح الفساد يسو شات سي شات وين هيا شكاسي خصنا الدريش لا شو تثينا صلامي سينا عريش لا زيكت لابلون هيا بخير اسميت لابلون اسميت لابلون اش خدم نسيت تارون زيك اللي سيسي تارونا يانيس لا بلو ما ود كتويا لابلون زعما السنظارة تصنك في لك في لي زابوني اسميت لابلون اسميت لابلون نا شكني اسميت لابلون اش تخدم تارون سيس ومن بعد اش استعطت تدمر كتارو تانس الحاجة باش دارون تانس ترى تصاياني سولها خاص تصمي اكا ايدي خيا اكا ديا وانا زمور شتا تقصير شتا تنسى شت او ميم طون غادي تقصيرني غيتي الصح اي غار شغل اسن تصحفظ حوايج وراوي ذاكي ثورا بو يفطر سكخام ونفقد اي طيجة ثناتشن كاكريانيس صافي اكا زرامي ما كاين الخيا اشكيت خاصو ثانو يستيزط ما تشرا كندي خيا تيبنين اكثر surtout ما تشرب بحري وتشرب ذي فارا ذي تيزكزاو تيشبانتي. حبيباتي بعد الكسرة معايا نيس خرجت لبرا باش نفطرو، ديت معايا عدس. لو كان تشوفوا شحال بنين في الطبيعة، malgré طبق بسيط بصح بنين بالبزاف. après فطور وغايا كمية كان كي تشرمي حدا زمور صافي قيا يقضى كلي خاطر تقضض الحياة كي نشتوا صافي مضمونه راه مرض تجمع هذاك فور صافي وقد غادي وثلاث فور هي انا ذا فريدة مشي ذا وندني غتعدينا الغاشي تزمور تقضض ثاركينا الكل صافي غنسكا كي تيرمويش زمور كل عقا غرغرنا غيسوا غطس صافي قرا غنضكا لان ذي خسارة صافي غيد إيا قثنا يقض. حبيباتي هنايا راني نكمل نلقط هذا الزيتون باش هكذا نجمعو كامل ونكمل الشغالات الاخرين اللي تشوفوهم معايا بعد قليل. voilà تاكي تماشت الخيانة تماشت دي ثمورث كل كل تشا تخمض كل surtout يا وانا كيتي طاس طاس نشغي ما ماشي ذا زمور ذي قويران ما ماشي ذي قويران اتكسد كاينه تصبض كخام صافي ذاكي خايفة شوية اتغدي وتا كنت يمكن هني تصبع ذاك خام ذاكي ثورا اخي تخدم اسياقي كان ايوا كنو تاوي غايا كيفريونا كي زادن سخام وتاوي كان توجد خاطر ما توض سخام تيجي توض تاعيض اتساعد دوك تسوفوض انشتاكي الحشيش وتخدم ديك خام ذاني اخيرا تكمي ضعف قوني اتخمض كل شيء في ذيك ويتبض سخام اتستعفض ما كهتويم الحغاس كان سياقي حالة ما كفيت. حبيباتي هنايا راني نحي هذاك الحشيش للقرنينه باش هكذا كي نوصل للدار نطيبها ان شاء الله. حبيباتي نخليكم تستمتعوا بهذه المناظر الجميلة. ان شاء الله يا ربي يعجبكم هذا الفيديو، نحيته على خاطركم. ان شاء الله يا ربي ما تنسونيش بالدعم والاشتراك وال commentaire شباب اللي طلعني هذا الفيديو. نقول لكم نحبكم ونموت عليكم، خليتكم في امان الله الى فيديو اخر ان شاء الله. اذا كحتويين بلادا ثقرا la vidéo ان شاء الله la vidéo كنا يعجبني سويس تكسم الخير. سويسوف تتوبالا غادي يثاونا مسجامك دو commentaire يدي سين la vidéo. اش هذا ونديني غير كريد هذا ونديني عجاخ كندي لامان دي ثلويث حميا كنا تصطاس. باي باي. ذا زيدان وقال لخيا قلتي كانت ويا إيها ذا زيدان ماشي ذا مرزاكو شطاع مي ها سي نورمال تي شطح تاع الزيدان مي سالي فيتامين تزايد كان غاية سالي فيتامين. نعم شافو مكاف الزرط زايغا كي تقارن.